شو أكتر وصفة بتنطلب منك؟ وصفة الفondant على السريع. فondant بليز. احنا بنعمل الفondant ده ازاي؟ بدي فondant. فندون وين؟ وين الفondant؟ يا بنتي فين الفيديو؟ بليز. منشان هيك وبلا أي تأخير خلينا نبلش مع بعض تحضير أسهل وأطيب وصفة فondant أو شوكولا أو مولتن لافا كيك. ايوه هو ده. رح ابتدي بتدويب 100 جرام من الزبدة بالميكروويف، وعندي كمان 115 جرام من الشوكولاتة الداكنة 55 أو 70%. رح أقطعها بهذا الشكل لتدوب بسرعة بقلب الزبدة. وبعد ما تدوب الزبدة رح ضيف عليها الشوكولا يلي فرمته بهيدي الطريقة، وبتأكد انه انغمر تماما، وبتركه حوالي 30 ثانية بس لتبتدي حرارة الزبدة تدوب الشوكولا، وببلش حرك على مهل وساعد الشوكولا انه يدوب تماما. بقلب وعاء رح ابتدي بإضافة البيض، واتأكد انه بحرارة الغرفة منشان ينخفق معي بطريقة اسرع ويعطيني نتيجة افضل بكتير بالاخر. رح ضيف على البيض نصف ملعقة صغيرة من الفانيلا، رشة الملح طبعا، ومن 3 ل 4 ملاعق كبيرة سكر بحسب حلاوة الشوكولا يلي عم تستعملوه. إذا لاحظتوا أنا ضفت السكر على جنب وابتديت إدخاله تدريجيا على البيض، هيدا بيضمن لي إنه البيض ينخفق تماما من دون أي تكتلات. رح أخفق البيض لحد ما يتغير لونه ويصير فاتح بحوالي تقريبا 5 دقايق إذا عم نخفقن على الإيد، أو إذا بخفاقة كهربائية بتاخد بحوالي دقيقة أو دقيقة ونص. رح أضيف خليط الشوكولا والزبدة يلي برد، وابتدي بالتحريك على مهل بهيدي الطريقة يلي اسمها فولدينج. لما خفقنا البيض لمدة 5 دقايق دخلنا عليه كمية كتير كبيرة من الهواء وخلت حجمه يتضاعف. هيدي الطريقة بتحافظ على حجم البيض وما بتروح لي تعب خفق 5 دقايق. وبعد ما اتأكد انه الشوكولا والبيض انخلطوا منيح مع بعض رح اضيف ربع كوب من الطحين، واستمر بالتحريك بنفس الطريقة على مهل شوي شوي، ما نستعجل منشان ما نهبط البيض، ونحافظ على هذا الحجم يلي رح يخلي الكيك يرفخ بالفرن. وهيك لازم يكون قوام خليط الفوندان سميك والطحين دايب تماما من غير اي تكتلات. شو رح استعمل لخبز الفوندان؟ ممكن تستعملوا رامكنز سيراميك يلي بتكون على هيدا الشكل، وممكن هيدا الكيس الألومنيوم يلي تستعمل مرة واحدة طبعا قابلة انها تدخل على الفرن، او ممكن كاسات ازاز صغار على هيدا الشكل، او حتى ممكن تستعملوا قوالب الكب كيك بس بيطلع الفوندان كتير صغير. الخيارات الكل. بغض النظر عن الطريقة يلي رح تستخدموها لخبز الفوندان، أهم شي الكيك ما يلزق ويطلع معكم من القالب بكل سهولة. رح أدهن القالب من جوا بالزبدة واتأكد إنها غطت كل الجوانب تماما، ولأكثر اطمئنانا رح رش شوي من بودرة الكاكاو بقلب القالب واتأكد إنه الكاكاو غطى كل الجوانب تماما. بهيدي الطريقة بكون ضمنت انه الفوندان مستحيل يلزق. بهيدي الطريقة عم بتخلص من اي زيادات لبودرة الكاكاو يلي ضفتها، وبتأكد انه الجوانب اتغطت تماما. رح ابتدي بسكب خليط الفوندان، وعم بستعمل ايس كريم سكوبر لأتأكد انه الكمية يلي عم بسكبها بكل رامكن متساوية. لازم كتير تنتبهوا لهيدي النقطة منشان الكيكس يطلعوا كلهم بحجم بعض وكلهم ياخدوا نفس كمية السوا بالفرن، وما يكون في فوندان مستوي أكتر من التاني. ولضمان نجاح الفوندان معكن رح نخبي قطعتين من الشوكولا بوسط الرامكن بهيدي الطريقة، ورح نغطيهم بشوي من خليط الكيك، بس خلي هذا الشي سر بيناتنا، اتفقنا؟ الفوندان رح يدخل على فرن محمى مسبقا بدرجة حرارة 200، ومدة الخبز مش لازم تتخطى 12 دقيقة. وأول ما ببلش سطح الفوندان يستوي وينشف أو قلبكن افتحوا باب الفرن وطلعوا الفوندان لبرا وخليه على جنب منشان يبرد لمدة دقيقة أو دقيقتين. وهيدي النتيجة النهائية يلي لازم تحصلوا عليها. سطح الكيك مستوي تماما بس بعده كتير طري عند الملمس،
وهيدا بدل انه الفondant زبط معنا 100%. شوفوا الشوكولاية اللي من فوق، هيدا دليل انه في مفاجأة كتير حلوة ناطرتنا لما رح نقص الفondant بالنص. رح زين الطبق بشوي من الايس كريم على فانيلا وحبة فراولة، وللون اخضر كتير حلو ورقة من النعنع، ورح رش على الفondant شوي من السكر البودرة، بس طبعا هيدا الشي اختياري. جاهزين؟ 1 2 3. ترى شوفوا الروعة. وإذا اتبعتوا طريقتي بتحضير الفondant رح أضمن لكم نتيجة رائعة على الأكيد. بتمنى تكون طريقتي عجبتكم، وأنا برجع بشوفكن عن قريب في فيديو جديد.